Hello and welcome dear students. معاكم مستر محمد الحميد. النهارده هنتكلم عن third exam of algebra مع بعض. هنا بيقول لي طبعا تالت exam Cairo govern rate. نكمل هنا بقى على طول complete. The multiplicative inverse of square root of 4 over 25 in the simplest form. طبعا هو square root of 4 over 25 هتبقى على طول 2 over 5. كأني بقول لك كده لو عايز بقى تفهمها steps square root over 4 وتحت هنا square root of 25. كأني وزعت الروت فوق وتحت. طبعا square root of 4 ب 2 وتحت هتبقى 5. طيب خد بالك انه قالك multiplicative inverse. المالتيبليكاتيف inverse ده ان انت تقلب الفراكشن بتاعك يبقى 5 over 2. هو ده المالتيبليكاتيف inverse. طيب 2x equals 0 then x plus 9 equals كام؟ طيب تعالى ناخد 2x equals 0 دي على جنب هنا كده ونحلها. طبعا 2x equals 0 اللي هي 2 times x equals 0. طيب هقوم عامل circle ال 2 times دي cancel it write the rest x equals 0 واودي ال 2 الناحية التانية بالديفايد divide 2 يبقى x equals 0 divide 2 اللي هي equals 0. يبقى الاكس عندي بزيرو، يبقى انا اشيل الاكس دي واجيب مكانها 0 يبقى 0 plus 9 equals 9. square root of square root of 16. اعمل ايه انا دلوقتي عشان احل دي؟ هتسيب السكوير روت الاوتر 1 سيبه وحل اللي جوه. square root of 16 تبقى بكام؟ square root of 16 equals 4. تقوم جايب square root of 4 اللي هي equals 2. وعلى فكره تقدر تكتبها كلها على الكالكوليتر وتطلع الاجابه بتاعتها. تكتب 2 square root تحت بعض، حتى ممكن نجرب. square root of square root of 16 تطلع الإجابة equals، طبعا هو ده scientific mode. shift 9 3 equal AC. square root of 16 تطلع الإجابة equals 2. اوكي question 4. نشوف question 4 بيقول لي هنا if the age of the man after 5 years is x then his age now. لو في واحد سنه كمان 5 سنين، تعال نتخيل ان ده التايم لاين كده، يعني ده كده اهو. احنا دلوقتي دي المومنت بتاعت now بيقول لك if the age of the man after 5 years is x، يعني بعد مرور 5 سنين. يبقى ادي 1 2 3 4 5. هو سنه هنا كان x، ده في الفيوتشر، دي كده في الفيوتشر كده. طيب يا ترى now دي يعني هنرجع بقى في الباست، هيبقى x minus x شيل منها ال 5 دي. انت لو سنك كمان 5 سنين هيبقى مثلا تعال نقول سنك after 3 years will be 10. لو سنك بعد 3 سنين هيبقى 10. يبقى من 3 years سنك كان كام؟ كان 7، لأن 7 plus 3 تجيب لك ال 10. فأنت ال 10 دي قمت شايل منها 3 عشان تعرف دلوقتي إحنا كام. فهو الإكس دي هشيل منها 5 عشان أعرف دلوقتي إحنا كام. يبقى his age now is x minus 5. نكمل. if a coin is flipped once then the probability of appearance of head خلاص equals half على طول. الكوين خلاص بقى محفوظ. طيب choose the correct answer. square root of 9 over 49 اللي هي تبقى 3 over 7 على طول، وبيوزن كالكوليتر تطلع لي. وعلى فكره منتلي سهله، square root of 9 لوحدها ب 3، square root of 49 ب 7، فهي سهله برضه. طيب question اللي بعد كده ده order of operations. اتفقنا ان المالتيبليكيشن والديفيجن ده رانك بيتحل قبل السبتراكشن. يبقى هحلها ازاي؟ هحل 2 times 6 الاول. 2 times 6 اللي هي الازرق دي كده هتبقى equals 12 minus 4 divide 2، صح كده؟ بعد كده ابدا احل الديفيجن عشان هو قبل السبتراكشن. يبقى 12 minus نزلها زي ما هي 4 divide 2 equals 2. 12 minus 2 equals 10. الاجابه بتاعتي equals 10. وطبعا if we use the calculator here to make sure المفروض ابقى بحل كده، بس طبعا في اخونا بقى وصاحبنا اللي هيقوم داخل من الاول عامل كده minus 4 على طول divide 2 اللي هي equals 10 ويختار 10 على طول من غير ما يبقى فاهم ايه اللي حصل، لكن المفروض كتأسيس نبقى فاهمين. طيب if a fair die is rolled once then the probability of appearance of a prime even number is. الرقم الوحيد اللي prime و even at the same time هو رقم واحد. مين هو؟ 2. لان كل البرايم نمبرز ار odd. بص كده، تعال نكتب البرايم نمبرز هتلاقيهم هم مين؟ 2 3. تعال نكتبهم بالوان مختلفه. 2 3 5 7 11 13 and so on. دول البرايم نمبرز.
هتكتشف ان كل اللي مكتوبين بالاحمر دول هم odd ما عدا واحد بس اللي مش odd، اللي هو مين؟ ال2 الوحيده اللي even وفي نفس الوقت prime at the same time. فعلشان كده كنا بنقول في سنه رابعه ابتدائي the only even prime number is 2. طب لو انا برمي die وبسالك ال probability of getting، اشطب دي كده كاني بسالك عن نمبر 2، كأن بدل prime even number دي كأني بسألك على probability of getting the number 2. طبعا هي 2 مفيش منها غير واحدة 2 out of 6. طيب x plus 9 equals 11 then 7x equals، يعني نحل دي مع بعض، حاسس ان انا حليتها قبل كده. طيب اخد دي كده x plus 9 equals 11 على جنب as an equation، x plus 9 equals 11. امشي ال plus 9 دي يبقى circle it cancel it write the rest x equals 11 وامشي ال 9 تبقى minus 9، يبقى x equals 11 minus 9 بكام؟ equals 2. خلاص عرفنا ان الاكس بكام؟ ب 2. اقوم بقى اعمل insert للفاليو بتاعت الاكس هنا، مش هو بيقول لي find the 7x اللي هي 7 times 2 اللي هي هتطلع equals 14 طبعا، وهي دي الاجابه without using calculator نقدر نحلها. طيب which of the following is the probability of occurrence of an event؟ مين من دول يعتبر probability بتاعت event؟ البروبابيلتي حاجه يعني بص كده between 0 and 1، يعني ممكن تبقى 0 or 1. ال probability of any event، probability بص كده probability of any event بتبقى between 0 and 1. ماشي between 0 and مين؟ and 1. وفي نفس الوقت ينفع تبقى 1 وينفع تبقى 0، ولو كانت 1 بيبقى اسمه sure event، ولو كانت 0 بيبقى اسمها impossible event. فانت عندك هنا ما ينفعش يبقى اقل من 0 ولا ينفع يبقى اكتر من 1. على فكره في كل الارقام دي اقل من 0 واكتر من 1. بص كده نيجاتيف 0.4 طبعا ده رقم نيجاتيف اقل من 0 فمش هينفع، كروس ات اوت على طول. طب 1.2 يعني عدت ال1 بارقام صغيره جدا فبرضه مش هتنفع. طيب تعال نبص على دي 315%. عارف 315% دي اللي هي كانها 315 over 100 اللي هي تبقى 3.15 اللي هي اكتر من 1 على فكره ومش هتنفع. اللي هيبقى لي وصح 75%، لان 75% لو جيت احسبها تعال احسب 315 كده 315 divide 100 equals بص كده 3.15 دي اكتر من 1. انما 75% اللي هي 75 over 100 هتكون equals بص كده 0.75. ده الرقم الوحيد اللي ينفع يكون probability بتاعت event في اي experiment يعني. طيب بص السؤال اللي جاي without using a calculator find the value of، يعني show me the steps بقى عشان انت اصلا المفروض تكون خارج من الاولى اعدادي تكون فاهم الاوردر اوف اوبريشنز كويس. وقلنا الاوردر اوف اوبريشنز وكتبتها في الفيديوز بتاعتي كتير اهي PEMDAS وقلنا P اللي هي البراكتس، E اللي هي الاكسبوننتس اللي هو الباورز، يعني نقدر نكتب هنا برضو powers. الام اللي هي multiplication، الدي division، الاي addition، الاس subtraction. هو ده من الاخر الاوردر اوف اوبريشنز اللي احنا لازم نكون عارفينها. طيب تعالى نبدا parentheses اللي هي brackets. عندنا brackets عندنا brackets يبقى حلها الاول. 11 minus negative 10 على فكره 2 minus ورا بعض بيقلبوا positive، يعني 11 plus 10 تبقى على طول equals 21. واكمل كتابه السؤال plus 2 times negative 6. بص بقى عندك plus وتايمز. دلوقتي خليك عارف ان الاديشن المالتيبليكيشن في رانك اعلى فلازم we should perform it first. يبقى 21 plus اعمل 2 times negative 6 اللي هي negative 12. طبعا اجي احسب دول في الاخر الاجابه تطلع equals 9. تعالى بقى let's make sure بالكالكوليتر ان اجابتنا صح. تعمل براكت وتكتب 11 minus negative 10 عادي جدا اكتبها بالشكل ده هتبقى صح. بعد كده plus 2 times negative 6 equals 9 فعلا، وهي دي اجابتنا اللي احنا وصلنا لها. يبقى احنا كده ماشيين صح. بس هو قال لك في الكلام هنا without using a calculator، فانت لازم تكون فاهم. وفي ناس بتعرف تستخدم الكالكوليتر وتتحايل يعني يبين ان هو عملها بدماغه كلها.
اوكي، انت لو هتحلها بالكالكوليتر يبقى you have to show me steps بالشكل اللي انا عامله معاك هنا. طيب تعال نشوف question B. if x equals 9 y equals 6 then find the numerical value of الكلام بقى 16x divide 4y اللي هي دي يعني. طيب بص بقى كده 16x انت لو هتحسب كل انا رأيي لو هتحسب كل واحده يعني بص هات الديفايد ده هنا كده والبلس ده ينزل كده وتعمل ايه؟ شايف ال 16x دي الاول خدها لوحدها على جنب كده 16x اللي هي equals 16 times x اللي هي equals 16 times 9 اللي هي equals وتحسب 16 times 9 دي احسبها بالكالكوليتر اتس اوكي اهي 16 times 9 equals 144. يبقى انت حسبت اول حاجه اول ترم 144 تقوم كاتب هنا 144 كده انت حسبت اول واحده. طيب تعالى نحسب 4y 4y اللي هي equals 4 times y اللي هي equals 4 times 6 اللي هي equals 24 اقوم كاتب هنا 24 plus 3xy تعال نحسبها لوحدها على جنب برضو 3xy اللي هي equals 3 times x times y اللي هي equals 3 times 9 times 6. طبعا لما اجيب الاكس والواي الفاليوز بتاعتهم مكتوبه اهي. تعالى نحسبها دي by using calculator 3 times 9 times 6 3 times 9 times 6 equals 162. طلعت بكام؟ equals 162 اهي 162. ده كله بقى عايز تكتبها على الكالكوليتر وتدوس ايكوال ماشي، بس الاول كان لازم توريني الستبس دي عشان افهم ان انت فاهم الحكايه. في ناس بتعرف تكتبها كلها على الكالكوليتر اتس اوكي برضه، بس يعني ايه عايزين نتعود على الستبس بتاعتنا. اهي 168 اجابه ده طلعت 168 وهي دي الفاليو بتاعت الحاجه اللي انا سالت عنها. متاكد في 24 بلس. خد بالك وانت بتكتب على شاشه الكالكوليتر ساعات انا بعمل الميستيك دي اكتب يعني ابقى كاتب صح على الورقه بس اجي على شاشه الكالكوليتر اكتب غلط. طيب find the solution set of the following inequality in Q. خلاص بقى اتفقنا 5x دول close friends هنسيبهم مع بعض، فهبدأ بمين؟ بالبلس 1 circle it cancel it write the rest. يبقى 5x less than or equal 29 امشي البلس 1 الناحيه التانيه تبقى minus 1. يبقى 5x less than or equal 28. جيت دور دلوقتي نمشي ال 5 circle the 5 cancel it write x less than or equal 28 over 5. على فكرة 28 divide 5 ما لو جيت اوديها بالديفايد ما هتبقى 28 28 divide 5 صح كده؟ ما هي بالديفايد. بص بقى كده لو جيت هكتب 28 divide 5 على الكالكوليتر هيقول لي 28 over 5 او هيطلع لي المنظر ده اللي هو 5.6. فخلاص سيبها in the fractional form او بالفورم ده no problem. فانت تقول لي خلاص بقى كده يبقى x is less than or equal 28 over 5. خلاص اخر خطوه هي كتابه السوليوشن سيت. تقوم بقى جاي معايا كده تقول لي خلاص كده solution set equals braces. خد بالك ان هي in Q فتقوم جاي بقى تقول لي x such that x belongs to Q وتقوم عامل كاما واخد x is less than or equal 28 over 5 وتقوم قافل كده. يبقى هي دي السوليوشن سيت بتاعتي. يبقى x is less than or equal 28 over 5. طبعا we have to write it in this form اللي هي ال common property way علشان ما نقدرش اصلا نكتب كل الاليمنتس بتاعت set Q فلازم بتتكتب بالشكل ده. طيب question B. بص كده one card is selected randomly from 8 cards numbered from 8 to 15. في 8 cards مترقمين من 8 ل 15 يبقى 8 9 10. اعمل كده في الامتحان ما عنديش مشكله مش هتعرف تحل 11 12 13 14 15. هو بيقول لك 8 cards ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 ماشي عددهم 8 فعلا. write down the sample space then find the probability. ايه هي السامبل سبيس؟ السامبل سبيس هو اللي احنا قلناه ده اللي هي تقوم كاتب لي بقى هنا s equals اللي انا لسه كاتبه حالا ده 8 اهي.
طبعا تكتبها في شكل set 8 9 10 11 12 13 14 15. هي دي set of sample space. It is the set of all the possible outcomes. بنكتب فيها ال outcomes كلها اللي في أي experiment. The probability of getting an even number. مين من هنا even؟ ال 8 وال 10 وال 12 وال 14. يبقى هنقوم كاتبين عددهم اللي هم 4 even numbers over the total number of the cards in that experiment اللي هو كان 8 cards. 8 cards 4 out of 8 اللي هي بالsimplify هتبقى half. getting a number وراح عامل لي كده العلامة دي هي greater than or equal 10 يعني النمبر اللي هنا أكبر من أو بيساوي 10 اللي هو يعني هبدأ من 10 يا مستر كده أو greater than or equal 10 يعني هبدأ من ال 10 نفسها وامشي ناحية اللي أكبر منها. هو ده المعنى. or equal يعني هاخد ال 10 معايا وهمشي اتجاه اللي أكبر. يبقى عددهم كام؟ هم عامل كده fraction line كاتب تحت التوتال اللي هو 8 واكتب عدد دول 1 2 3 4 5 6 يبقى 6 over 8 اللي هي ممكن اعملها simplify by using calculator وكاتب 6 divide 8 على طول او 6 over 8 equals 3 over 4 equals 3 quarters or 3 over 4 كده على طول. طيب سؤال زي ده برضو 5A نحله مع بعض. فكرة مهمة جدا. square root of الكلام ده كله بقى 49 a power 4 b power 2 all over 9. طب اعمل ده ازاي؟ يبقى equals. على فكرة ممكن اوزع سكوير روت فوق وسكوير روت تحت وممكن احل على طول. يعني سكوير روت اوف 49 اللي فوق دي لوحدها equals 7 لان 7 تايمز 7 ب 49 وممكن بايوزنج كالكوليتر اعمل سكوير روت 49 هيقول لي 7 سكوير روت اوف ال 9 اللي تحت دي هتطلع على طول ب 3. نقف بقى كده ناقص دول الكالكوليتر مش هيساعدني فيهم. الحته اللي جايه دي الكالكوليتر مش هيساعدني فيها. سكوير روت اوف a باور 4 اللي هي هتبقى equals a واعمل في الباور 4 ده ايه؟ السكوير ده روت ده فيه وراه invisible 2 على فكره في 2 مخفيه فانا ممكن اعمل 4 خد بالك من دي divide 2 4 divide 2 4 divide 2 هتكون equals 2 يبقى a باور 2 والبي خد بالك هكتب واحده بي واخد ال 2 دي برضو اعملها divide 2 اللي هي هتكون equals 1 b باور 1 اللي هي بي نفسها تاني يبقى 7 a باور 2 b over 3 هي دي الاجابه. طيب ننزل على سؤال 5b وبكده قربنا خلاص نخلص الامتحان. The sum of three consecutive يعني متتاليين even numbers 3 ارقام even السم بتاعهم بكام؟ ب 966. لما يقول لي السم of three consecutive even numbers يبقى انا هقول الفيرست نمبر will be x والسكند نمبر هيبقى x plus 2 والثيرد نمبر هيبقى x plus 4. هي طريقتها كده. ليه يا مستر؟ لان الايفن نمبرز لو انا بتكلم لو الاولاني ده 0 لازم ازود عليه على الزيرو ده 2 عشان تبقى 2 بعد كده ازود على الزيرو ده 4 عشان تبقى 4 عشان يبقى 3 ارقام متتاليين ورا بعض. فطالما هو بيتكلم عن ايفن نمبرز وطبعا احنا هنا بنعمل سكيب كاونتنج الايفن نمبرز يعني بفوت رقم واخد رقم. طيب عشان كده كتبت x بلس 2 x بلس 4 عشان فكره السكيب كاونتنج اللي احنا بنتكلم عنها. طيب يبقى مش هو بيقول لي السم بتاع ال 3 نمبرز دول 966 يبقى let's form an equation على طول. يبقى x بلس x بلس 2 انا باخد الثلاث ارقام دول عامل بلس بعض على فكره بلس x بلس 4 دول كلهم بكام؟ ب 966. تعال نجمع اللايك تيرمز. مين اللايك تيرمز؟ الاكس والاكس والاكس ادي كده 3x بلس 2 بلس 4 اقدر احسبها equals 6 اللي هو equals 966. طيب دلوقتي احل ايكويشن عاديه جدا امشي البلس 2 من هنا circle it cancel it write the rest يبقى 3x equals 966 minus 6 خلاص كتبت الريست ووديت ال 6 بالماينس يبقى 3x equals 960. جه دلوقتي الوقت اللي ماشي فيه 3 circle cancel هي معروف ان هي هنا بالتايمز يبقى x equals 960 divide مين؟ divide 3 يبقى x هنكمل هنا يبقى x equals by using calculator 960 اهي 960 divide 3 equals 320 equals 320 x equals كام؟ 320. طيب يبقى احنا وصلنا
ان الاكس ب 320. تعالى بقى كده ننفذ ده هنا، يبقى الفيرست نمبر هيبقى 320 فعلا. طب السكند نمبر 320 بلس 2 هتبقى 322. الثيرد نمبر 320 اللي هي الاكس دي بلس 4 هتبقى 324. ادي 3 نمبرز اللي هو بيتكلم عنهم. طب تعال نجرب نعملهم بلس كده ونشوف. لازم يجيبوا 966 والا الكلام ده يبقى مش مظبوط. يبقى 320 بلس 322 بلس 324 equals 966 فعلا، يبقى الكلام ده سليم كده. طيب additional questions، تعال نشوف اول سؤال اهو scientific notation. بيقول لي 7.35 times 10 power negative 4، عايز يعرف هي مين في دول. طبعا لو جيت تجرب كل دول هتلاقي ان الفاليو اللي تنفع معاها هي دي، وممكن باي يوزنج كالكوليتر تحلها ازاي. بص بقى كده، هتكتب 7.35 times 10 power negative 4 ودوس equal. طبعا انت لو عملت كده هتطلع لك برضو بنفس الشكل بتاعها. هتدوس شيفت اي ان جي، شيفت اي ان جي لحد ما يبقى ال 10 دي الباور بتاعها كام؟ زيرو. انسى بقى ال 10 باور زيرو وخد الرقم ده اللي هو هتلاقيه الرقم الاولاني 0.000735، هو ده الفيرست نمبر. كده السؤال خلص. او ممكن تفتح الساينتفك مود وتقعد تجرب كل دول وتشوف مين اللي هيجيب لك نفس ده بالظبط، هتكتشف ان هو الرقم الاولاني ده. طيب تعال نشوف السؤال ده بقى كده وخلاص. 3 باور اكس بلس 3 باور اكس بلس 3 باور اكس. طبعا اشهر حاجه هنا ان يا مستر هتبقى هكتب واحدة 3 وهجمع دول كده 1 2 3 اكس، يبقى 3 باور 3 اكس. في كده في ناس بتفكر كده، انما بس عايز اقول لك على حاجه. ده هنا اسمه repeated addition. الريبيتد اديشن اقدر اكتبه في شكل multiplication، يعني اقدر اكتب السؤال ده بصياغه تانية. يعني ال 3 باور اكس اتكررت 3 times، يبقى 3 times 3 باور اكس. انا كل اللي عملته ان انا كتبت السؤال بصيغه تانية بس، يبقى 3 times 3 باور اكس. على فكره التو ستيتمنتس دول زي بعض بالظبط. طيب مش ال 3 دي كانها باور 1 وال 3 دول لايك بيسز؟ خلاص اكتب واحدة 3 وتعمل ايه في الباورز اللي فوق؟ add the powers. when we multiply the like bases we add their powers، يبقى 1 plus x اللي هي على فكرة 3 باور x plus 1. كده كده في commutative property اقدر اغير 1 plus x plus 1 هي نفس الحاجة. اتمنى يكون الفيديو ده كان helpful ليكم. شكرا ليكم، كان معاكم مستر محمد عبد الحميد.